عاجبك كده يابا عمايل برعي؟ عاجبك؟ وكمان مش قادر تفتح الباب؟ الدنيا بره عامله ضلمه. ما انت عندك نور السلم ولا نسيت مكانه؟ انا نسيت السلم. مالك مالك يا حبيبي؟ مش عاجبني حالك يا برعي. طب يعني اسم الشغل وجع جنبي. انا عايز اعرف انت ايه اللي جد عليك بالظبط؟ اخوك يا ستي، اخوك نقول له ايه؟ نقول له مش عاجبنا الشغل. خلاص انا هقول لابويا عشان يشوف له صرفه مع المعلم الجديد بتاعه. لا مش عاجبك عليك صغير. اوعى تقول لابوك يا حميده عشان يزعل، او سبع البرومبا ده اللي احنا شغالين عنده يعرف. وقول لي يلا برعي، يلا برعي الباب باخد جبل. بس يلا يا برعي يلا عشان تتعشى. لا انا فطرت. ده انا عامله لك الحمام اللي بتحبه. حمام مين؟ انا عايز الرودة حميدة. انت خلاص بقيت كل الليل هترجع تقول فين السرير وهاتك يا نوم؟ ماشي يا برعي. الو اي حميده، صباح النور، ازيك كده وازاي عيالك؟ خير يا حميده؟ ابويا عندك ولا في المغلق؟ اصلا انا عايزاه في موضوع مش مريحني كده. خلاص نص ساعة واكون عندكم. بتقولي ايه؟ جوزك ما بيجيش دلوقتي غير الفجر؟ ما هو طول عمره بيعمل كده. ما كانش كل يوم يابا، وكنت عارفة بيعمل ايه وبيروح فين، لكن دلوقتي بيخش عليا وش الفجر ومتدهول ويخش على السرير عدل زي القتيل. يا نهار ابيض، ما بيقولكيش يا بيت هو كان فين؟ بيقول ايه؟ ان اخويا فتحي مكلفه بشغل مع التجار. شغل؟ هو قالك كده؟ ايه يابا، هو انت مش عارف الشغل ماشي ازاي؟ خلاص يا حميده، لو كان على فتحي يا حبيبتي لما يرجع هسأله. اخلاص يا بهيجه، ما تكلميش في الشغل خالص. يابا انا كل اللي مخوفني لا يكون اتص في نظر وراح اتجوز عليا. ايه الكلام اللي انت بتقوليه ده يا حميده؟ بقى برعي يا بنتي يروح يتجوز عليكي؟ الله، انا ما شفتش راجل بيحب مراته زي ما برعي بيحبك كده. ده ما بيأخر لكيش ولا طلب. وانت يابا ما قلتليش رايك ايه؟ ولا فتحي ولا ابو راعي جوز اختك ولا مش عجباني اليومين دول. ليه بس يا حاج؟ هو عمل ايه؟ عمايله سوده زي وشه اليومين دول. على اختك ترجع لها اتنين تلاته الفجر تقول لها انه كان سهران معاك. سهران معايا انا؟ طب ايه رايك بقى يا حاج اللي انا بقالي كتير جدا ما سهرتش، وحتى لما بروح سهريه شغل ما باخدوش معايا. شوفوا بقى هو بيغطس فين كل ليله. يغطس فين؟ ما هو ده اللي قلقني. تلاقيه ملموم على واحدة من بتوع السهر. كان على واحدة ده ما يقلقنيش. أمال إيه؟ أمال إيه دي بقى اللي أنا عايزك تعرفها؟ يرصد له حد، يرصد حركاته، يشوفه بيروح فين وبيقابل مين. مساء الفل الأبيض. مساء الخيرات. سبع ولا ضبع بقى؟ أيوة بتقولي الكلام ده؟ ده أنا سبع الليل. الكلام ده يتقال لأي حد تاني، يتقال له انت برعي ولا ضبع؟ طب روح يا اخويا عليا شويه، وانا كنت لسه شفت منك حاجه. انا يا وردتي يا جميله، اصبري اصبري. اتفضلي. ايه دول؟ دي غبارة اصلي،
مفيش في النوع ده في مصر الا 3 4 كيلو. ايوه بس دول كلهم على بعض ما يعملوش غير كيلو واحد بس. ايوه حبيبتي، ما ده ب 20 من العادي. على ضمانتك؟ عيب. هو برعي قبل كده قالك حاجه وما حصلتش؟ يا برعي تسلم يا حبيبي من جوه قلبي، لقيت منهم نار. نار هموت انا في المطافي. قلتنا ولعه ولا ولا؟ ايوه كبير كله تمام. ده برعي ده طلع ابن جنيه، ده متجوز ورده بنت بشندي. ايه انت متاكد من اللي انت بتقوله ده؟ طب اسمع، ما تجيبش سيرة المخلوق، انت سامع ولا مش سامع؟ يلا غور غور. مالك يا فتحي؟ هو مين كان بيكلمك؟ ايه مالك مساهم كده ليه؟ مين كان معاك على التليفون؟ ليه؟ ايه هو انا مش من حقي ان انا اعرف؟ لا مش من حقك طبعا. ليه وانا مش مراتك؟ ايه اودي عشان مراتي تتدخلي في شغلي؟ طب ما هي ماما تعرف كل حاجه عن شغلي. انا مالي ومال امك وابوكي وخالتك وعمتك؟ انا اسمي فتحي العقاد، يعني ماليش اي علاقه بابوكي الفاشل. واللي عايزك تعرفيه هتعرفيه، واللي مش عايزك تعرفيه مش هتعرفيه. فاهمه ولا فاهمك تاني؟ هي ايه الحكايه يا برعي؟ هي كل ليله خلاص بقت سكر ودرمغه ولا ايه؟ هدت هدت الثلج. هاتي انا حبيبتي، هاتي وردتي على الريح حمو ابواب. يا وردتي الحب الصافي. انت هتغني صوتك زي الزفت. الصافي برعي. اعمل ايه يا ورده؟ انا مبسوط معاك قوي، وحاسس ان مفيش حد في الدنيا دي كلها متنعم النعيم اللي انا فيه. حلو ليه مراتك ما خدش بالها لحد دلوقتي؟ انت هتاخد بالها من ايه؟ وانا بقى كل يوم اروح لغايه عندها وانام جنبها، عايز ايه اكتر من كده؟ يعني لما بترجع لها كل يوم وش الفجر وانت عالجنط بتقول لها ايه؟ هقول لها العجله كانت مقويه. علي كنت في شغل. هاني شغل ده اللي بيقعد لوش الفجر يا راجل يا ملاوع؟ بقى الكلام ده هيخيل على حميده مراتك. طب اقول لك حاجه، هو ده مش شغل؟ حشيش بالحلاوه ده مش شغل؟ خمره عادي مش شغل؟ الاكل كل شغل يا ده كل شغل. عندك حق والنبي يا اخويا، بتتعب قوي انت في الشغل. بس انا عايز اقولك بقى حاجه يا برعي، حميده مراتك لو عرفت اللي انت بتعمله ده هتخلي وشك مكان قفاك. هبخش على ضهري. على فكره يا ورده، انا حلمت حلم حلو قوي انا وانتي. الله ما جاله خير. خير؟ احنا الاثنين فنانين. انا فنان تشكيلي وانت فنانه تشكيلي. يا وردة الحب. يا وردة الحب الصافي. تلمع. يا ورده الحب.